السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. نبدأ بالسؤال الأول من طرف أخت تقول: السلام عليكم أخي، أنا التي جاوبتني عن سؤالي الذي يخص ملف فيزا لم شمل الإخوة، وعلى فكرة أنا سيدة ولست رجل للتوضيح فقط، لكن أعتذر أخي. أنا أخي قدم لي فيزا لم شمل الإخوة من سنة 2007 شهر 10، وأنا الآن في المرحلة الأخيرة، يعني تمت كل المعاملات، لا ينقص سوى موعد المقابلة. لم يبعثوا لنا إيميل لإجراء المقابلة، وأخي يسكن بولاية فلوريدا. نسيت أن أذكرك أن في سنة 2022 شهر 7 بعثوا لنا إيميل قبول الملف، ومر عليه 15 سنة. إذا هنا الأخت الكريمة، ممكن أن توضحي لنا جنسيتك، من أي بلد أنت، وضعية الأخ المقيم بالولايات المتحدة الأمريكية، هل يتوفر على جميع الشروط والمؤهلات الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي والتي تتعلق بلم شمل الإخوة؟ كذلك ممكن أن توضحوا لنا هل أنتم مكلفو محامي للسهر على الملف بنعم أم لا؟ وكذلك ممكن أن توضحوا لنا هل قمتم يعني بإتمام إجراءات إرسال الوثائق مكتملة إلى National Visa Center، أي المرحلة الثانية التي بها تصفية ومعالجة ودراسة الملف بشكل نهائي. إذن في حالة أنكم أجبتم على النقاط التي سألتك عليها قبل قليل، بالطبع سوف أجيبك في البرنامج المقبل، لأنه سوف تتضح لي أشياء مهمة ممكن أنني سوف أوضحها لكم لكي تشتغلوا عليها مستقبلا، لكي تتم إجراءاتكم أو إجراءات لم شملكم إلى الولايات المتحدة بخير وسلام. ولا بأس أن توضحوا لنا، عندما قدم لكم الأخ في الوهلة الأولى، هل كنتم متزوجين أم غير متزوجين؟ وحاليا وضعكم الاجتماعي، هل أنتم متزوجين أم غير متزوجين؟ وإن شاء الله ممكن أنني سوف أهتم بسؤالكم من جديد. ومرحبا بك. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت منى محمد تقول: لو سمحت، أنا طليقي أمريكي ومدة الزواج 6 سنوات، عمل لي نصف الأوراق فقط، فهل يجوز لي أن أخذ الجنسية الأمريكية؟ إذن هنا لازم أن توضحوا لنا ملامح حياتكم، يعني الزوجية أو علاقتكم الزوجية مع هذا الأمريكي. بالطبع أنتم كما تفضلتم فقط وضحتم بأنه مدة الزواج 6 سنوات، وكما تفضلتم قلتم بأنه عمل لكم على نصف الأوراق. هنا تعقيدات الأخت الكريمة، ولازم أنكم توضحوا لنا السؤال يعني بملامحه الواضحة، أي نقطة بنقطة وخطوة بخطوة ومرحلة بمرحلة، لكي تتضح لي معالم السؤال أكثر وأكثر، وسوف أجيبك بالواضح أكثر. وهنا لدي سؤال لك بالنسبة للزوج الأمريكي، هل قام بزيارة لبلدك الأم؟ هل قمتم بعقد يعني الزواج بينكما؟ هل عاد مثلا إلى الولايات المتحدة الأمريكية وقدم لك على لم الشمل؟ هذه الأشياء لازم توضيحها. ومثلا هل قمتم فقط بالتقديم على فيزا خطوبة إلى غير ذلك؟ هذه الأشياء لازم توضيحها، لأن الملف كلما اتضحت النقاط الأولية التي تتعلق بالعلاقة من البداية إلى أن نصل إلى النهاية، هنا ممكن أنني سوف أجيب بالواضح أكثر وأكثر، وإن شاء الله خير. إذن الأخت منى محمد، ممكن أن تجيبي على النقاط التي سألتك عليها قبل قليل، وسوف أجيبك عليها في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل. بالنسبة للطليق، في أي ولاية يقيم؟ وكذلك نقطة مهمة،
جنسيتك من أي بلد أنت، وهل سبق لك أن دخلت إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ عمرك هل يفوق الطريق الأمريكي أم هو يفوق عمرك؟ نقطة كذلك مهمة لازم توضيحها: هل قام بالتقديم لك لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة بنعم أم لا؟ هل قام مثلا بتكليف محامي للاشتغال على الملف؟ هذا سوف يوضح لي إن شاء الله نقاط مهمة سوف أجيبك عليها في البرنامج المقبل. ليس هناك من مشكل، لأنه الأخت الكريمة لا يمكن أننا نتحصل على الجنسية الأمريكية وبالطبع لا تتم يعني الإجراءات التي تتعلق بالعلاقة الزوجية الكاملة المكتملة بالطبع بالولايات المتحدة أنت وزوجك، لأنه في حالة مثلا تزوج شخص مثلا بأجنبية مثلا أمريكية أو العكس صحيح، هنا في هذه الحالة عند إقامة هذا الشخص بالولايات المتحدة، أي الذي تم لم شمله من طرف هذا الأجنبي أو هذه الأجنبية، بالطبع هنا ما بعد الحصول على الجرين كارد سوف يتحصل على الجنسية. أما بالنسبة للجنسية نتحصل عليها في الأول لا يا أختي الكريمة، بل تسبقها الجرين كارد الإقامة الدائمة في الأول، ثم تمر 3 سنوات من بعد الجرين كارد، ثم تأتي يعني طلب يعني اجتياز اختبار الحصول على الجنسية الأمريكية. إذا أتمنى الأخت منى محمد أن يكون الجواب واضح. إذا أجيبي على النقاط التي سألتك عليها إن شاء الله، وسوف أجيبك في البرنامج المقبل، متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. انتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ علي بافي. الأخ سبق أنني أجبتك عن سؤالك، يقول بأن جوابي مش موجود أخ جلال. بالنسبة للسؤال الذي يتعلق بك أخي علي بافي، أجبتك عليه في البرنامجين السابقين، أي برنامج أسئلة وأجوبة. أجبتك بالواضح وبصريح العبارة. ممكن أنك تقوم بالعودة إلى هذه البرامج، أي برنامج أسئلة وأجوبة، وسوف تجد بأنني قد أجبتك بالتأكيد وبالتوفيق. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ محمد محسن، يقول: هل هناك حل لتحويل فيزا سياحة المدة 10 سنوات إلى إقامة دائمة؟ وشكرا. العفو. إذا هنا الأخ محمد محسن لازم أن توضح لنا: هل أنت متزوج أم غير متزوج؟ وضعك المادي، المؤهلات التي لديك، دراسات في مجال تخصص إلى غير ذلك. هذه الأشياء لازم توضحها. وهل أنت حاليا بالولايات المتحدة أم أنت لا زلت يعني خارج الولايات المتحدة الأمريكية؟ ممكن أن توضحوا لنا تاريخ تحصل على فيزا السياحة، وممكن أن توضحوا لنا جنسيتك، وإن شاء الله سوف أجيبك في البرنامج المقبل. ليس هناك من مشكل وبالتوفيق. أنتقل إلى أحمد، تقول: الفيزا هي لم الشمل من طرف الأم، وتم التقديم في سنة 2012، وتحول الملف إلى سفارة جيبوتي. وشكرا أخي جلال على كل ما تقدمه. أنا منتظر موعد في السفارة الأمريكية بجيبوتي، لكن يقولون بأنها متوقفة منذ 2015. هل صحيح؟ إذا هنا الأخت الكريمة، بالنسبة للنقاط التي تفضلت بها، قلت بأن الأم مقدمة لك على لم الشمل منذ سنة 2012، وتحول الملف إلى سفارة جيبوتي. إذا أنتم فقط تنتظرون الموعد والمقابلة. إذا إن شاء الله كل شيء على ما يرام، ولا داعي لكي تقلقي نفسك، وعليك الاطمئنان، لأنه ما دام أن الملف والحمد لله تحول إلى سفارة جيبوتي، فما عليكم إلا الصبر أكيد والتريث، وإن شاء الله عندما سوف يحين الدور عليك سوف تتوصلي برسالة الموعد والمقابلة. متى ممكن أننا نقلق؟ في حالة أن الملف لا زال بعيدا، لا زال لم يصل إلى السفارة الأمريكية، لا زال متوقفا لدى ناشونال فيزا سنتر، ممكن عرقلة، ممكن مشكل إلى غير ذلك في الوثائق إلى غير ذلك. إذا هنا نتأكد ونطمئن بأننا إن شاء الله في الطريق وفي مسار إن شاء الله منظم، لكي نتحصل أو نتوصل برسالة الموعد والمقابلة لإتمام إجراءات التحصل على فيزا لم الشمل من طرف الأم. ولا بأس أن توضحوا لنا الأخت الكريمة جنسيتكم من أي بلد أنتم. وبالنسبة للأم التي قدمت لك، هل هي متحصلة على
الجرين كارد، لأنه على حسب ما استنتجت ما دام أنه قلت بأن الملف قد تحول إلى السفارة الأمريكية بجيبوتي، إذن هنا اتضح لي بأنه ممكن أن الأم لديها الجنسية الأمريكية، ممكن أنها لديها الجنسية الأمريكية، ولا بأس أن توضحي لنا هذا عبر تعليق في القناة. ظروف أو وضعية الأم بالولايات المتحدة الأمريكية، هل هي مع الأب أم هي لوحدها، وهل أنتم كلفتم محامي للاشتغال على الملف بنعم أم لا؟ وإن شاء الله سوف أجيبك في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل، وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أخت تقول: السلام عليكم أخي، شكرا على توضيحك، يا ريت في الفيديو القادم تخبرنا عن المدة القصوى التي تفصل بين المرحلة الثانية وموعد المقابلات بالنسبة للقنصلية الأمريكية بالمغرب، ونسأل الله يحفظك من كل سوء، آمين. إذن هنا الأخت الكريمة، بالنسبة للنقاط التي تفضلت بها واضحة، ولكن لازم أن توضحي أكثر وأكثر الفيزا أو نوع الفيزا التي أنتم مقدمون عليها. هل هي مثلا مقدمة من طرف الزوج؟ هل هي مقدمة لم شمل يعني بطريقة أو بفئة أخرى أو نوع آخر من فيزا لم الشمل؟ هذا لكي تتضح لنا معالم السؤال أكثر وأكثر، وسوف أجيبك في البرنامج المقبل، لأن المرحلة الثانية إلى أن نصل إلى الموعد والمقابلة، بالطبع المرحلة الثانية سبق أن وضحنا بأنها مهمة، وهي National Visa Center. عندما تكتمل هذه المرحلة الثانية من دراسة الملف بشكل نهائي، بالطبع يرسل إلى السفارة الأمريكية في بلد الأم الذي يتعلق بالشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة. وبالطبع أنواع الفيز تختلف، والمدة التي تفصل ما بين المرحلة الثانية والمقابلة كذلك تختلف من فيزا إلى فيزا أخرى. هنا نؤكد على لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هنا الأخت الكريمة، أنت كما تفضلت أنت مغربية، وبالطبع لديك تساؤل عن المدة القصوى ما بين المرحلة الثانية وموعد المقابلة بالقنصلية الأمريكية بالمغرب. إذن هنا لازم أن توضحي لنا نوع الفيزا التي أنتم مقدمون عليها، وسوف أجيبك بالواضح أكثر وأكثر في البرنامج المقبل، وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الآخر. رضوان عصام يقول: سلام أخي الأستاذ. وعليكم السلام. أنا عامل سبونسر لأخي، وجاءته الموافقة في سنة 2015، ولحد الآن لم يطلبوا مني دفع شيء ولم يطلبوا مني أي أوراق، وهل هذا عادي؟ إذن هنا على حسب ما اتضح لي بأنه والحمد لله أنتم توصلتم الموافقة أظنها يعني الأولية. إذن الأخ رضوان عيسى، ممكن أن توضح لنا هل أنتم مكلفون محامي للسهر على الملف والاشتغال على الملف، الولاية التي تم فيها التقديم، تاريخ تقديم الملف لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك ممكن أن توضحوا لنا ظروف وضعكم المعيشي بالولايات المتحدة. هل أنتم تتوفرون على المؤهلات والشروط الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي؟ وإن شاء الله ممكن أنني سوف أجيبك في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل. وللتأكيد كل من هو يريد طرح سؤال فيما يتعلق بملف لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة، دائما نؤكد على هذا ونسطر عليها. لازم أنكم توضحوا لنا دائما تاريخ تقديم الملف لدى دوائر الهجرة. نعم، أنتم بالطبع توضحوا فقط ممكن الموافقة أتتكم أو توصلتم بها من طرف دائرة الهجرة سنة كذا، ولكن الذي يهمنا أكثر وأكثر تاريخ التقديم. هذا يوضح لنا مسار الملف من البداية إلى أن نصل إلى الوسط، إلى أن نصل إلى الإجراءات الأخيرة. هذا هو منصوص بالطبع، وهو يعني ساري به المفعول على جميع فئات فيزا لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن الأخ رضوان عصام، ممكن أخي أن توضح لنا
النقاط التي سألتك عليها قبل قليل، وسوف أهتم بسؤالك من جديد في البرنامج المقبل. ليس هناك من مشكل، ولكي يطمئن قلبك لا داعي للقلق، لأن هناك مؤشرات توضح لي بأن الملف لا زال لدى ناشونال فيزا سنتر ممكن بالطبع، وهناك إجراءات تتبع إلى أن يصلوا إلى إن شاء الله إرسال لك رسالة لإرسال الوثائق المطلوبة منك، وكذلك الوثائق التي تتعلق بالأخ المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة. أتمنى الأخ رضوان أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. ننتقل إلى 187 A أو بي. يقول: أستاذي الكريم، أنا يمني مقيم بالسعودية، مقدم على فيزا الكي 1 في سنة 20/8/2023، والصراحة قلق من تهديدات دونالد ترامب. هل تتوقع الحق أسافر قبل تطبيق قرارات ترامب لمنع اللجوء؟ إذا الأخ الكريم، أنت كما تفضلت قلت بأنك مقدم على فيزا الكي 1، وبالنسبة للجوء يظل بعيدا كل بعد عن فيزا الكي 1. إذا مثلا أنت مقدم لك على فيزا خطوبة من طرف الخطيبة منذ 20/8/2023، أنتم أخي لا زلتم في البداية، لأن هذه الفيزا بالطبع تأخذ وقتا، ولكن ليس بالوقت الطويل. ممكن أن المدة قد تصل كأقصى حد سنة ونصف، في حالة أن الخطيبة بالطبع تتوفر على المؤهلات والشروط الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، والذي يتعلق بفيزا الكي 1 أي فيزا خطوبة. أتمنى أن يكون الجواب واضح. وبالنسبة للخوف الذي ينتابك أخي الكريم، أنصحك لكي تضعه جانبا، لأنه بالنسبة للرئيس دونالد ترامب، رغم أنه مثلا سوف ينتخب كرئيس للولايات المتحدة الأمريكية مستقبلا، هذا لا يمنع أخي إتمام الإجراءات التي تتعلق بك، وإن شاء الله ممكن أنك تلحق بالخطيبة، رغم أنه ممكن مستقبلا. هذا بين قوسين أخي الكريم. وبالطبع إجراءات الانتخابات الأمريكية لا زالت هي مسترسلة وفي بدايتها، ونتمنى أن هذا الرئيس أنه لن يفوز بالانتخابات الرئاسية المستقبلية، ونتمنى أن ينتخب رئيس آخر في الحزب الديمقراطي. أتمنى أن يكون الجواب واضح. إذن الأخ الكريم اليمني، لا داعي للقلق، متمنيا لك التوفيق، وإن شاء الله ممكن أن تتواصل معي عبر القناة لكي نطمئن على ظروف ملفك المقدم بالطبع. وممكن أن توضح لنا المستجدات خطوة بخطوة لكي يستفيد الإخوة والأخوات من تجربتك فيما يتعلق بفيزا الكي 1 أي فيزا خطوبة إلى الولايات المتحدة، وبالتوفيق. انتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت داخلة، تقول: أخي، أنا ولدي نجح في القرعة الأمريكية واجتاز المقابلة، مبروك عليه، وحصل على الفيزا، ولكن ليس عنده من سوف يستقبله ويشترك معه في الكراء لكي يقام عليه الكراء رخيص، لأنه أول مرة يهاجر لأمريكا. إذن هنا على حسب ما استنتجت بأن الولد قد نجح في القرعة، والحمد لله اجتاز الإجراءات الأخيرة وتحصل على الفيزا، وأنتم لديكم تساؤل: هل ممكن أنه يشترك في الكراء مع شخص أو مهاجر بالولايات المتحدة؟ نعم، هذا المفعول، لأنه ممكن أننا سوف نجد 3 مهاجرين أو 4 مهاجرين سوف نجدهم يشتركون في الكراء، وبالطبع سوف يقام عليه الكراء بمبلغ ممكن أنه لن يكلفه الكثير والكثير، عكس أنه في حالة أنه قام باكتراء شقة لوحده، هذا بالطبع سوف يكلفه الكثير والكثير. ممكن أن توضحوا لنا الأخت الكريمة جنسيتكم، من أي بلد أنتم، وبالنسبة للوجهة التي سوف يتوجه لها الولد في أول وهلة، وإن شاء الله خير، ليس هناك من مشكل. ولكي تطمئنوا
عندما سوف يصل إلى الولايات المتحدة الأمريكية ممكن أنه سوف يلتقي بمهاجر، يعني ممكن أنه من بلده الأم أو خارج يعني إطار بلده الأم، أي من جنسية أخرى، عربي مثلا من جنسية أخرى، ليس هناك من مشكل. سوف نجد مصري يعني يكتري مع جزائري مع مغربي، ليس هناك من مشكل. المهم هو أننا نجد بأن هذا الشخص الذي سوف يشاركه في الكراء سيرته يعني الذاتية أو سيرته الشخصية بالولايات المتحدة الأمريكية هي سيرة محترمة. سوف نجده مهاجر قانوني بالولايات المتحدة إلى غير ذلك. إذا أراد أن يشترك كراء مع مهاجر آخر، هذا لازم أن يشتغل عليه بضوابط لكي لا يقع في المحظور. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا الأخت الكريمة، ولدك ليس هو الوحيد الذي لديه هذه الظروف، بل سوف نجد العديد من المهاجرين يبحثون على مهاجرين آخرين لكي يقوموا يعني بالاشتراك في شقة تجمعهم إلى أن يحسن من وضعه، وممكن من بعد أنه يكتري شقة لوحده ليس بالمشكل. إذا أجيبي بالنسبة للولاية التي وجهت ولدك لها إن شاء الله اسمها، وجنسيتكم من أي بلد أنت، وإن شاء الله ممكن أنني أوضح لكم نقاط مهمة تشتغلوا عليها مستقبلا لكي تتم إجراءات الولد بخير وسلام بالولايات المتحدة وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت عائشة عقيل. الأخت سبق أنني أجبت على عدة أسئلة، أضافت سؤال الجديد تقول: السلام عليكم أخي. وعليكم السلام، جزاكم الله خيرا على اهتمامكم بأسئلتنا. العفو. أخي، الأب موجود في أمريكا وله الجنسية الأمريكية، وأصابه مرض سرطان الدم، عافاكم الله، وأنت كذلك، وإنه لا يقدر على السفر للمغرب ليرى ابنه الذي هو دافع له لمع الشمل، وهل من تسريع؟ ولكم جزيل الشكر وأطال الله في عمرك، عمر والدكم، ومتعكم الله برضاه. شكرا الأخت عائشة عقيل على التعليق المحترم. إذا هنا اتضح لي بأن الوالد هو حاليا بالولايات المتحدة، هو مصاب بمرض سرطان الدم، نتمنى له الشفاء العاجل إن شاء الله. وكذلك بالنسبة للنقاط التي تفضلت بها سابقا فيما يتعلق بلم شمل الأخ إلى الولايات المتحدة، بالطبع من طرفك، وبالطبع أنت متحصل على الجنسية، وكذلك الأب هو متحصل على الجنسية. إذا التساؤل المطروح من طرفك: هل ممكن أن تقوموا يعني بالتسريع لأجل زيارة يعني الأب لولده بالمغرب؟ هنا بالطبع ممكن، ولكن لازم أن تثبتوا هذا، ولازم أننا نقوم يعني بتقديم الطلب عن طريق محامي هجرة بالولايات المتحدة لكي يشتغل على هذا. ليس هناك من مشكل، بحكم أن الوالد هو مصاب بمرض سرطان الدم، وكذلك التسريع هو له تداعياته، بحكم أن الوالد هو مرض عضال، بالطبع سرطان الدم ليس بالمرض السهل، وممكن أنه سوف يؤخذ يعني ملفه بعين الاعتبار، وممكن تسريع يعني الزيارة للوالد. ليس هناك من مشكل لكي تتم زيارته بخير وسلام إلى بلده الأم، وهذا يحق لكم، وقانون الهجرة الأمريكي يقول لكم هذا. ليس هناك من مشكل. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ولكن لا بأس الأخت عائشة عقيل إن شاء الله أن تتواصلي معي مرة بمرة، واشتغلي بالطبع على النقاط التي وضحتها لك قبل قليل. ممكن الاستعانة بمحامي هجرة بالولايات المتحدة كإجراء استباقي، وتثبت أوراق تثبت بأن الوالد بالطبع هو مصاب بهذا المرض العضال، لكي يشتغل لكم على تسريع الزيارة إلى المغرب لزيارة الولد بدون مشكل. وبالطبع إن شاء الله الأمور تمر مرور الكرام، ليس هناك من مشكل، وإن شاء الله القناة دائما في خدمتكم لكي نطمئن عليكم، وبالتوفيق.
وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة عبر القناة. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها عبر تعليق عبر القناة، لأنني لا أستثني منكم أحدا، وأسألكم الدعاء. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.